بهذا الفيديو راح نحجي عن ال Weather and Seasons around the world، الطقس والفصول حول العالم. ال Seasons: Spring اللي هي ربيع، Winter شتاء، Summer صيف، Fall خريف. إذا ردنا نقول دافي بارد، خلينا نقول ال spring يجي وياها warm دافي and و sunny مشمس. ال winter يجي وياها cold بارد، raining ممطر، snowing ثلج. السمر يجي وياها hot حار، humid رطب. ال fall يجي وياها cloudy مغيم، windy مليء بالرياح. سؤال: What's your favorite season؟ كتبوا لي بالتعليقات.